السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في كويزين شهرزاد. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه تاع السمك في الفرن. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه، وخاصه هي على طريقتي. ان شاء الله تعجبكم. فوالا واش عندي لهنايا؟ عندي لو لو دماغ، عندي ذب البحر كيما نقولوا. الوغ على حسب افراد العائله تاعي انا بور ما سي سوفيزون. عندي لهنايا طوماطيش، فلفل، القارص والبصل، وعندي واحدة الخضرة. البسباس هو مكون اساسي في بواسون او فور. انا هذه هي طريقتي، ان شاء الله تعجبكم. عندي وسي معدنوس والحشيش، عندي لي زيبيس تاعي، التوابل تاعي. عندي توم بودره، عندي شويه كمون، فلفل كحل، الملح، شويه قزبر وبابريكا. انا ما نحبش نكتر بزاف دونك باش يقعد لي توجور هذاك لو غو تاع لو بواسون. وعندي زيت زيتون، نتوما تقدروا ديروا زيت نورمال. الوغ الحاجه الاولى اللي درتها نبدا ندير لا ماريناد تاعي. هذه لا ماريناد تقدروا ديروها صباح، باغ اكزومبل هذه الطريقه تقدروا ديروها صباح. تخليو البواسون تاعكم يتمارينا مليح، ومن بعد نعاودوا ومع الحشيه تقدروا طيبوها. واش عندي لهنايا؟ عندي نص حبه تاع قارص اني نحصر فيها كما راكم تلاحظوا فوق هذاك المعدنوس والحشيش. انا جيم بيان لو ميلونج تاع المعدنوس والحشيش، سا دون ان تري تري بون غو. ونزيد لهنايا لي زيبيس تاعي نحطهم فوقهم تانيك. كما قلت لكم انا جيم بيان المعدنوس والحشيش، الحشيش مقطفه. جو بريفير ندير لي دو، سا دون ان تري بون غو بارابور. باغ اكزومبل انا ندير المعدنوس وحده، نو، لو ميلونج تاع المعدنوس والحشيش ça donne un très très bon goût. ان شاء الله تسيوها. الوغ لهنايا زدت شويه زيت زيتون كما كنت تلاحظوا راني نخلط بهذا الفوي القدم. اللي معايا مشتركين الاولانيين تاعي نورمالمون يعرفوا هذا الفوي، اذا عرفتوه خلوا لي في التعاليق تاعكم. لهنايا خلطت لا مارينا تاعي، حطيتها دو كوتي. حكمت ان بلاطو اللي يدخل داخل الفوق، حطيت فيه بابي الومنيوم من تحت، وحطيت فيه فوقه البابي كويسون. زدت ان فيلي دويل دوليف حطيته فوق هذاك البابي كويسون. ونحط لهنايا البسباس. البسباس نعطيكم اون استيس هايله باش يجينا بنين وطري، ولا تكستور تاعو تكون مليحه في الفم. غلوه بوندون 4 مينوت. 4 مينوت سي اسي سوفيزون باش هكذا باش تحطوه داخل الفوغ مع البواسون، باسكو البواسون يطيب بالخف. مي باغ كونطخ الفنوي البسباس تاعنا ما يطيبش بالخف. الوغ لهنايا حطيت اون كوش تاع داك الفنوي تاع البسباس، حطيت عليها لو باسون تاعي اللي حنحط فيه لا ماريناد. حكمت مغرف صغيره كما راكم تلاحظوا، حطيت فيه من الداخل. بون انايا دابيتود نستعمل يدي، مي فيو اني ندير لا فيديو ما حبيتش نستعمل يدي، جو بريفيري ندير بلا كويير. مي ماغري تو جي تريشي ان بو. فوالا نحط وين قطعتو، نحط شويه لا ماريناد تاعي كما راكم تلاحظوا. الوغ حطيت لي دو كوتي، اني بديت من الفوقاني السطح الجهه الفوقانيه، وعاود قلبت لو بواسون تاعي وحطيت عليه تانيك لا ميم شوز دو لا ميم فاصون. ندخل هادوك لا ماريناد ندخلها شويه في هذاك وين قطعت الحوت تاعي، نحطه داخل تانيك باش يدخل مليح. لهنا جو في تريشي ان بو ونستعمل يدي كما راكم تلاحظوا. لهنا ما خليتوش، انا طيبته ديريكتومون. لو بواسون تاعي وجدته دخلته ديريكتومون داخل الفوغ. مي نتوما تقدروا ديروا هاد العمليه صباح باغ اكزومبل، سورتو النساء العاملات ايتو تقدروا ديروا سو جور دو بلا، تقدروا ديروهم مع الصباح تخلوهم او فريغو وتغطوهم ايتو، تخلوهم او فريغو مع الحشيه تدخلوا ديريكتومون داخل الفوغ. لهنا بديت نحط لي رونديل دونيون تاعي كما راكم تلاحظوا. نحط يعني كاع الخضر تاعي كاع نحطهم في هذاك لو بلاطو، نستفهم في هذاك لو بلاطو.
يعني j'aime bien le loup de mer. Avant je le mangeais pas, mais par contre هاد اليامات رانا نشوفه بزاف باسكو يجينا في الفم، يجينا مشمخ. لا تكستور تاعو لو بواسون تاعو لا شير تاعو تجي مشمخه. سي اغريابل دون لا بوش. دونك ان شاء الله تسيوه، ان شاء الله يدقيتوه شويه قدامكم. اون بليس il est moins cher par rapport à la dorade ou la il est moins cher. Il est très bon aussi. حطيت لهنايا الفلفل. نتوما تقدروا ديروا n'importe quel ليغوم اللي يكون عندكم في الفريغو. مي باغ كونطخ سيو تانيك ديروه بالبسباس باسكو سا دون ان تري تري بون غو ويجي هايل مع البواسون. البسباس يجي هايل مع البواسون. شكرا راني نهضر بزاف اليوم مي بون معليش. لهنايا واش قاعد لي من لا ماريناد زدت له قيس نص كاس تاع الماء. انا درت عيني هي ميزاني، زدت له قيس نص كاس تاع الماء. نخلط هذيك لا ماريناد مع الماء ونفرخها فوق هذوك لي ليغوم. فوالا. وسي نعطيكم اون استوس بعد ما تدخلوه في الفوق. هذه اون استوس تاع ما بيل مير وكل ما نديرها تجيني تري تري بون ونعطيها الصحه بور سا. وشنو هي كي يكون يطيب لو بواسون تاعنا كي يكون يطيب واش نديرولو؟ نحكمو dans un ramequin ولا نحكمو un peu de beurre و jus d'un citron ونخلطوهم مليح. بيان سور لو بور تاعنا يكون دايب شويه مع لو جي de citron ونقعدو نسقو به à chaque fois pendant la cuisson. انا je vais pas le faire aujourd'hui parce que راني régime mais تانيك يجينا un poisson juteux هايل. donc essayez-le, on sait jamais si ça vous plaît. pour moi il est excellent. عطيها الصحة ما بالمير. لهنايا بعد ما حطيت لا ماريناد تاعي اللي خلطتها بالماء فوق هذوك لي ليغوم واش راح ندير؟ غطيت بيان سور بابي كويسون نغطيهم مليح. نحط بابي كويسون دابور اي ابري لو بابي الومنيوم سور لو بابي كويسون وهكذا نغلق مليح لو بلا تاعي نغلقو مليح وندخلو داخل الفوق. لو فوق البنات يكون بريشوفي ا 200 دوغري. ومن بعد كي ندخلو لو فوق تاعنا لو بواسون تاعنا كي ندخلوه داخل الفوق واش نديرولو؟ نقصولو نرجعوه حتى 180 de préférence حتى 180 pendant 30 minutes 30 à 35 minutes. انا généralement c'est 30 minutes. الله يبارك لو فوق تاعي قوي دونك 30 minutes. ومن بعد هادوك لي 5 minutes نزيدولو بلا ما نطفو الفوق نزيدولو 5 minutes باش هكذا باش يتحمر لنا لو فوق تاعنا اي لي ليغوم تاعنا يتحمروا لنا. فوالا. ما تنساوش البنات سي 30 minutes de cuisson. 30 minutes plus le 5 minutes pour faire rôtir le poisson تاعنا. هاوليك لهنايا النتيجه بعد ما خرجته من الفوق. انا لهنايا je vais le servir avec une très très bonne sauce qui تجي للداخل. j'arrive pas à me servir un peu de sauce في la cuillère mais bon. واش جيت حنقول لكم وسي عندي ملاحظه اوسي pour les frites parce que انا حنديرو مع لي فريت mais je vais pas les manger. لي فريت تاعنا باش يجونا مقرمشين et surtout la pomme de terre تاع هذا الوقت. alors vous pouvez rajouter شويه saupoudrer شويه لا مايزينا فوق هذوك لي فريت تاعكم قبل ما كي تقطروهم ديروهم شويه المايزينا. ça donne واحد القرمشه هايله. ان شاء الله تسيوها وقولوا لي اذا عجبتكم وخلوا لي في التعليقات اذا عجبتكم هذه لاستوس. اي بان هاوليك لو بلا تاع اليوم ان شاء الله يعجبكم. الى اللقاء.